اخويا، اول حاجه، بسم الله، كنبغي نشكروا الله سبحانه وتعالى على هذه النعمة اللي عطانا على هاد la coupe. الحمد لله، انا فرحان بزاف. اول حاجة كنبغي نشكر جلاله الملك، نصر الله، والله يشافيه، على التحفيز ديالو. ومن بعد كنشكر ال président ديالنا السي فوزي القجع، الحضور ديالو هنايا كان عندنا واحد ال motivation كبيرة بالنسبة لينا. وكنبغي نشكر السي وهبي على هذه الخدمة الكبيرة وال staff ديالو اللي سهروا علينا. اش غنقول لكم؟ ها هو الكاس جبنا عليكم. كنتو باغينو، حتى حنا كنا باغينو. الحمد لله ربي، الحمد لله ما كيخيبش اللي كيخدم. وكنبغي نشكر عائلاتنا كاملين، كنبغي نشكر الجمهور، كنبغي نشكر مراتي حتى هي اللي جات، وكنبغي نقول للوالد والوالدة يسمحوا لينا حيت كنت باغي نجيبهم ولكن مراض ما يقدروش يجيو في السفر. كنهدي لهم هذا الفوز هذا، والله يخليكم ليا عائلاتي، كنبغيكم بزاف، الله يسهل عليكم.